باش نحكي معاك cartes sur table، باش نحكي من الاخر. Malheureusement فما كلام من partie حسام صحيحه. انا je reçois des histoires في هو وهي، العباد اللي تعرفني sur le digital، عندي قصص هو وهي، و malheureusement فما نساء وفما بنات وحتى صغار في العمر نقول لك يا ريت كان فما minorité certes، اما راهي موجودة في المجتمع. قانونيا مفروض منه في تونس ممنوع، فنحسوا débat زايد. يقولوا يا ريت شنو؟ يا ريت فما حكاية زواج. زوجة تاع commentaire ات زاد ناس مرضى. موجود راه، باش ما نغطيوش عين الشمس بالغربال. انا je reçois les histoires، donc لازمني نحكي حاجة انا نعيش فيها، فموجوده منها ال cible هذيك. ولكن مع زاد كوثر انه 3/4 النساء معناتها تقول لك لا، انت مش قادر باش تصرف عليا، خلي باش تصرف على امراة اخرى. والراجل هو بيدو من داخل يعرف اللي هو صعب ياسر انه باش يلبي احتياجات امراة 100% توا في 2024. هو مش في الفلوس بركه، مش matériellement. كل احتياجاتها. حتى كي تحبها يلزمك تحبها بنفس الطريقة اللي تحب الاخرين. اما juste حاجة برك. احاسيس. لحظة لحظه. نكملها. بشويه، الحصة راهو شقعب طويل. نكمل حاجة برك. ولا حصتك اللي تتعدى بعد نص الليل، تفضل. اخر حاجة نوفل، انت سالت على حكاية علاش de temps en temps يطلعوا الاشاعات هذوما. يمكن واحدة من الاسباب يمكن ما تطرقنا لهاش، راهو في البرامج نتاع، واحنا باش نحكيو عليهم بعد، باش نحكيو عليهم في برامج التعارف والحلقات والحب، فما برامج توا. لا مش تعرف، اعمل pause، اعمل pause. 2019 déjà نساء عملوا وقفه احتجاجية لتعدد زوجات.